لقيت تليفون بسوق البالة، باوعت عليه من ورا من قدام وطلع الجهاز ما بي شيء، يحتاج له بس تصليح. وانتم شقوا اذا صلحته يشتغل لو لا؟ خايف اصلحه وتروح فلوسي. خلنا اصلحه والله كريم. وهنا اشتريته ب 5000 من الولد. وهنا جبت هالمحل اللي دائما اصلح يمه. هذا الفائز بالمقطع السابق، وهذا المقطع سحب على الايفون بدون اي شغل، بس يكون انت مسوي like ومتابعة تكتب اي تعليق. هسه شوف الجهاز اشتريته ب 2000 من الباله، شوف ده يشتغل ولا حجي. الشاشة مفلشه. تشوف بدلنا شاشة، شوف شلون. يلا يا بدل لك شاشة وشوف لك اياها سهلة. شحن؟ شحن. full حجاز، بدل لي شاشة. بيش الشاشة مالته؟ بيش؟ شاشة احسب لك اياها 15. 15000؟ يلا حج سوي. شباب شوف هذا الجهاز طلع بيه، باو فتحناه الجهاز، شوفوا فتحناه، شوف طلع بيه، اشتغل بس ما ادري شنو هاي، ما افتهم شنو. فتحت الجهاز؟ فتحته؟ ان شاء الله فتحناه. يا حج full، سوي لي full، سوي لي full. الجهاز الصراحة اعطيه للمتابعين حج. يستاهلون شيخ. يستاهلون حجي، يتابعون ويانا شيخ. طبعا. هذا حج اشتغل full. حج هذا اشتغل وعلي، بس بكيت الله ما يطلع بيه رمز بوي full. هذا حاسو كملت الجهاز صلحته؟ كمل استعمال. والله حجي اشتغل، اي والله اشتغل. اشتغل. حبيبي. ما بيه ممنون. رمز. هذا حاطين المتابعين زين. خليها. هذا المتابع ممنون حبيبي، طيب. أي. هذا جهاز المتابعين شباب، باو اكثر واحد متفاعل اعطيه هذا الجهاز.